بكم ومرحبا بكم في قناه لا كويزينيير اسماء. اليوم غادي نوجدوا لكم كيكه ديال الحامض اللي سهله والمقادير ديالها بسيطه. ندوزو دابا للمقادير. هنايا عندي 4 ديال البيضات، زدت عليهم قبصه ديال الملح، وعندي هنايا ملعقه من الخل، كاس من الزيت، كاس من سكر حبيبات اولا سكر سنيده. عندي هنايا 2 ديال الليمونات يعني الحامض عصرتهم وكملت الكاس بالماء، 3 اكياس من خميره الحلويات اولا البيكنج باودر، وكيس من سكر الفانيلا. عندي هنايا الدقيق حسب الخميره. دابا غادي نضيفوا هاد المكونات في الاناء. سمحوا لي على تقطع لي الفيديو، راه درت الكيكه ديالي في الاناء ودخلتها الفران باش طيب، ومني طابت كملت لكم الفيديو. الكيكه ديالنا من بعد ما طابت غنمشي دابا نوجد ليها السيرو باش غادي نسقيها. غادي ندير فيه حامضه، غادي نعصرها وغادي نزيد عليها الماء، وغادي نضيف معهم ملعقتين من سكر سنيده وكيس من سكر فانيلا، ونخليهم حتى يغليو فوق البوطه صافي. وندهن به الكيكه ديالي وغادي نرش عليها شويه الكوك من الفوق. التزيين كيبقى اختياري، قلت لكم ديروا اللي بغيتو. هذا هو الشكل ديال الكيكه ديالنا من بعد ما زوقناها، كتجي زوينه بزاف كما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالها، كتجي خفيفه بزاف، وداك الخل هو اللي كيخلي الكيكه ديالنا تجي خفيفه وزوينه. فكنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، واللي اول مره كيزور القناه ما ينساش يتابونا في القناه ويضغط على زر الجرس ويدير لايك باش يبقى يوصلوا كل جديد. يلا السلام عليكم، تلقاو فيديو. واذا بغيتو نصايب لكم شي حاجه قولوها لي في التعاليق ومرحبا نصايبها ليكم.